كدير اوليدي؟ نقص الشاف. كتقصي؟ علاش ما تجلسش وتاكل؟ عندنا واحد الشاف مريض الشاف. شو ال patron؟ Patron ما يخليكش تقعد تاكل على خاطرك. ما يخليكش تاكل. ارباب المقاهي والمطاعم، نتوما المقصودين في هذا ال audio هذا او في هذا الفيديو بالاحرى. جهزتي المحل ديالك، درتي في احدث التكنولوجيا، كراسة les tables، المسائل كلشي، ال design الاخر، بقات لك وحده اللهم قديتيها وعطيتيها حقها. لا كان عندك شي حاجة هما les personnels بحال هاد الولد اللي مخبي وكياكل، خاصك تعطيه حقه في الماكلة وتعطيه حقه في الراحة وتعطيه حقه اللي كيتسالك، ولا ما عطيتيش ليه هنا غتعطيه ليه لهيه. ولذلك واجب عليك الاهتمام بهذه الفئة حيت هي كل شيء. هذه الفئة اللي تنحقروها حنايا وتنقولوا هذوك راه غير خدامه، لا، هذوك هما الاساسيات ديال المحل.